ما غاديش نتكلم على التحكيم والمؤامرات والدسائس، وما غاديش نتكلم على تاثير فضيحة التذاكر على اللعابه وعلينا كاملين كمواطنين مغاربة. اليوم غادي نتكلم على اللي اخطر من هذا الشيء كامل، غادي نتكلم على شي مخططات دازوا حسي مسي في الخفاء هاد المدة ديال المونديال، ما كاينش اللي لاحظهم ولا يقدر يلاحظهم. هاد الناس اللي دوزوا هاد المخططات كانت نيتهم خبيثة للاسف، عكس نيه وليد الركراكي واللاعبين اللي معاه. داكشي علاش اليوم غادي نخدموا الفار اللي ما عمرو خدم في الماتشات ديال المغرب، وغادي نجبدوا كاع الكوارث اللي داز بين ما نحنا ملتهيين مع المونديال، ونبداو بالبيلانتي الاولى اللي جبدها الفار. كيفاش نصف لتر ديال الحليب عباد الله ولا ب4 دراهم؟ واش كتبيعوا لينا حليب البل ولا واقيلا يمكن كتبيعوا لنا حليب البل؟ كيفاش الفلاح كيبيع لتر كامل ديال